إذا كنت مواطنا عربيا يعيش في إحدى الدول الفاصلة بين إسرائيل وإيران فلتستعد، ربما سترى في الليل أجساما مضيئة. لا تقلق، فهي ليست شهبا ونيازك، فقط مجرد صواريخ. وإذا كنت تعيش في سوريا فأنت حقا شاهدت بعضا من هذه الأشياء. هنا سنحكي لك ما الذي يعنيه فشل المفاوضات مع إيران والسيناريوهات المحتملة لما بعد هذا الفشل. والبداية من آخر الأخبار وهي كثيرة، فالمفاوضات التي كانت دائرة بين الغرب وإيران وصلت إلى حائط مسدود، وخطة إسرائيل للرد تسربت بعد أن بدأت تنفيذها. كذلك موسكو حذرت تل أبيب من إقحام سوريا بالرد، وأنباء عن انفجارات داخل إيران كان آخرها في منشأة برشين النووية، وقبلها سلسلة اغتيالات لقادة وعلماء إيرانيين. أما الخبر الأبرز فهو أن طهران جاهزة للتضحية في سبيل القنبلة النووية والتي باتت على الأبواب. وفي التفاصيل وإعادة الترتيب، مفاوضات اعتبرها البعض الفرصة الأخيرة لبث الروح وأحياء الاتفاق النووي بين طهران والغرب جرت بالدوحة، أعلن عن وفاتها، والطرفان تبادلا الاتهامات بخصوص الفشل، في حين خرجت تحليلات تقول أن إيران تبحث عن مزيد من تضييع الوقت للاقتراب من تجهيز قنبلتها النووية الأولى. وفي الجهة المقابلة إسرائيل تدرك هذه الحقيقة مسبقا، لذا أطلقت خطتها التي عرفت باسم الأخطبوط، والتي نفذت خطوات منها. أما واشنطن فهي ذاهبة للتنسيق مع إسرائيل والعرب، فإيران محور من محاور الزيارة. وقبل الغوص في خطة الرد بحسب أحدث تقارير الوكالة الدولية للطاقة الذرية، فإن الأنشطة النووية لإيران تتطور بسرعة، وقد تمتلك طهران سلاحا نوويا أو أكثر خلال فترة لا تتعدى أسابيع. وبحسب تحليل معهد العلوم والأمن الدولي الذي قدم تقريرا للوكالة الدولية يشرح فيه إمكانية إيران للحصول على سلاحها، وذلك بعد نمو مخزونها المخصب بنسبة 60%، وهي تمتلك القدرة على إيصاله لنسبة 90%، ما يعني عمليا امتلاكها لما يطلق عليه بيورانيوم الأسلحة النووية. وذلك بحسب التقارير لن يكلف طهران وقتا سوى أيام، والأخطر من ذلك أن شهرا واحدا فقط كاف لكي تمتلك إيران سلاحين نوويين بعد تحرير اليورانيوم. كل هذا جرى والإيرانيون يراوغون العالم بمفاوضات هم أنفسهم من ساهموا بعدم إحراز أي تقدم فيها. هذا عن إيران، لكن ماذا عن موقف بقية الأطراف؟ والحديث هنا عن المجتمع الدولي الذي يتصدى لمحاولات طهران لدخول نادي الدول النووية. من جهتها أوروبا قد تبدو أكثر انشغالا بقضية الغزو الروسي لأوكرانيا وتحصين بيتها الداخلي، لذا قد تترك المهمة والحسم للولايات المتحدة المعنية أكثر بحكم مصالحها في منطقة الشرق الأوسط. وواشنطن نفسها بحسب تقرير لمجلة فورن أفيرز الأمريكية فإنها قد توكل المهمة لتل أبيب أو تتبع نهجها بالتعامل مع طهران. أما عن موقف الدول العربية وتحديدا السعودية أبرز المعنيين بالقضية، فإنها قد تنتظر زيارة بايدن الذي يقول تفاهمات لتوحيد الجهود بالرد على إيران. وعن هذا الرد فإن إسرائيل ومنذ حكومة بنت التي غادرت مؤخرا تبنت استراتيجية عرفت إعلاميا باسم الأخطبوط، والتي شملت بحسب الفورن أفيرز التخريب والاغتيالات والحرب الإلكترونية والهجمات على قوات الحرس الثوري الإيراني والبنية التحتية وحلفائها في العراق ولبنان وسوريا. وبنود عدة من هذه الخطة جرى تنفيذها، فأسماء قادة وعلماء إيرانيين عدة أعلنت طهران عن مصرعهم في ظروف غامضة. كذلك هجمات إلكترونية على مؤسسات إيرانية لم تنكرها طهران، وأيضا تفجيرات داخل إيران نفسها طالت حتى منشآت نووية. وأكثر البنود وضوحا كان الهجمات الإسرائيلية على مواقع إيرانية في سوريا، والهدف منها هو محاصرة إيران. كما أعلنت تل أبيب جاهزيتها للتعامل مع 6 جبهات للقتال في حال فكرت طهران بالرد على الرد الإسرائيلي، وهددت بضرب مواقع حلفاء الإيرانيين في لبنان تحديدا، حيث حزب الله رأس الحربة الإيراني في المنطقة. وهذا يعني بشكل أو بآخر أن بلادا عربية قد تكون جزءا من خارطة الحرب الإسرائيلية الإيرانية إن توسعت. وعن هذا التوسع من عدمه تقول الفورن أفيرز أن مهمة بايدن هي الموازنة، بحيث لا يؤدي الرد الإسرائيلي إلى حرب شاملة بين الطرفين اللذان كلاهما أي تل أبيب وطهران يقولان أنهما مستعدان لها.
لكن هل العالم مستعد لمثل هذه الحرب؟ قد لا تكون الإجابة واحدة بالنسبة للعالم هنا، فروسيا مثلا والصين قد يروق لهم اندلاع حرب تلهي الغرب عنهم لسنوات، في حين قد لا ترغب الولايات المتحدة بحدوث ذلك، وهي المنشغلة بحرب الروس على الأوكران وبتطويق الصين وكبح جماحها وإعادة ترتيب بيتها الداخلي الناتو وتحالفاتها. وأما العرب وهم أيضا هنا ليسوا على قلب رجل واحد، ففي دول عربية هناك أطراف حليفة لإيران، وما يعنيهم بالدرجة الأولى هو الوقوف معها حتى لو كان ذلك على حساب دولهم وأهلها. والحديث هنا عن حزب الله والميليشيات في العراق. وأما عن الدول الخليجية فعلى الأغلب هي الأخرى لن تؤيد أي صدام مسلح في المنطقة إلا إذا صعدت إيران من موقفها، وهي التي تتدخل في العراق وسوريا ولبنان واليمن وتسعى لتوسيع نفوذها وتمدده في بقية البلدان. لذا قد تبقى الحلول السياسية على الطاولة، وقد تمتد الأيادي لمحاولة السلام حتى آخر رمق، وهذا معقود على قبول طهران لهذه الحلول، وأيضا الصبر الإسرائيلي، حيث تبدو تل أبيب جادة في التصدي لمحاولات الإيرانيين لامتلاك أسلحة الدمار الشامل، والتي باتت على الأبواب وفق ما ذكرناه سابقا من معطيات. لذا ما سيجري لاحقا وسيناريو الحرب معقود على ما سيتم من تطورات، وإذا كانت تشير جميعها إلى أن لا حل يلوح بالأفق، فلا مفاوضات نجحت بتقليم أحلام الإيرانيين، ولا العقوبات الاقتصادية المفروضة منذ سنوات أتت أكلها. وما يتبقى فقط قبل قرع طبول الحرب هو نجاح الخطة التي تقضي بتدمير إيران من الداخل عبر سياسة الأخطبوط الإسرائيلية، أو ثورة من الشعب الإيراني نفسه على نظامه الذي يقودهم نحو دفع مزيد من الأثمان لقاء طموحات من يحكمون طهران.